نعن تقرأ واقعنا نعن تقرأ جفاجفني لبعلو لمينو تيو انت بك حزب زعبا مالت بزعبا حزب تقرأ حالا يقولون مش بيبي خوينكاس بزعبا السودان مسنا محرا حزبي مسنا إرترا زقب الركب ማንሳት የምፈልገው ጉዳይ አክሱም ወጣቶች ሲገደሉ አድዋ ሲዘረፍ አዲግራት ሲዘረፍ በርካታ ኢንቮይ ወደ ኤርትራ ልከያሉ የላኳቸው ሰዎች ገሚሱ አሁን ከኛ ጋር ይሉ ለምሳሌ ክቡር አቶ ገዱ ያኔ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ነበሩ ካንዴም ሁለቴ ኤርትራ ልከያቸዋለሁ የላኳቸው የትግራይን ህዝቤን አታገሳቅሉ ሀብቱን አትዝረፉ ጸቡ ከቲፒኤልኤፍ እንጂ ከትግራይ ህዝብ አይደለም የሚል ነው አቶ ገዱ አሁን እኛ ጋር የሉ ግን ክር አላቸው ህሊና አላቸው ዛሬ ቢደብቁ በታሪክ ውስጥ ይወጣል ለምን ጉዳይ ነው እንደተነጋገሩ እሳቸውም ያውቃሉ ሻዕቢያም ያውቃል እኛም እናውቃለን አሉ አልሞቱም እሳቸው አክሰስ ይደረጋሉ ሊናገሩ ይችላሉ ለክራቸው ሲሉ ለምታቸው ሲሉ ማለት ነው ለምን ጉዳይ እንደሄዱ አውዚ ቪዲዮ ዚ ዘለኩም ሬቶ አቅምጤኩም مش بيبي خوينكاس بزعبا السودان مسنا محرا حزبي مسنا إرترا زقب الركب تهونه حزبنا حزب اللي يزلق صح الزركب ولا ودم منقسم ودم انت زقبرون مورال يبلم نتكو فرار هنا كزارون محفرين كحفرون يلا نحنا قادلينا زلنا تقادلتينا تقادلت دما موات أصونا رئينا مزمسلنا كنحبر قبوئي معناتهم زي تشمدو استراتيجيك صمدلو استراتيجياوي رأيان علامان زلنا نصامدلو نتحاورلو متحوار مالت انديت صمدو انبلو تاكتيكال دما ني غزياوي نسرعه نودا ويز توسنه سقومتن مخاد توسنه دغفن مغبار سلطان محزنات ونالو كلهم زيهم كنطقم لهمنا كلهم زيهم متقام دما تخكلኛ እዩ Prime Minister na Ethiopia Abiy Ahmed Ali abzat mal alat mis House of People Representatives na wishti Ethiopia zirkobo akibu azu ብዙሕ ዝኾነ ነጥብታት አልዕሉ ነይሩ Prime Minister na Ethiopia Abiy Ahmed Ali abzat mal alat mis House of People Representatives na wishti Ethiopia zirkobo akiቡ azu ብዙሕ ዝኾነ ነጥብታት አልዕሉ ነይሩ ገለ ካብኡታት ድማ ምስ መንግስቲ ኤርትራ ዘባእሰና ጉዳይ ቀይሕ ባሕሪ ዘይኮነስ ኣብ ትግራይ ከጥፍእ እየ ስለዝበለ ወይ ኣብ ትግራይ ከነጠፋፊ ኢና ስለዝበሉ ይኽብል ከሎ ካለ ድማ ካብ ኣሜሪካ መፅማ ውሽጢ ኢትዮጵያ ዝሕከሙ ሕሙማት ከም ዘለውን ገሊጽ ማለት እዩ ኢትዮጵያ ካብ አፍሪካ ብዝታሕተ ዋጋ ናይ መብራህትን ማይ ቢልን እትቀበል ወይ እትኽፍል ሃገራውን ክብል ተሰሚዑ ማለት እዩ ካለ ሓደ ኣዝዩ ዘገርም ነገር እንተዳሎ ኮይኑ ዶናልድ ትራምፕ ኣሜሪካ ፋንድ ከም ዝገበረቶን ህዳሴ ግድብ ክስራሕ ኢሉ ተዛሪቡ ነይሩ ማለት እዩ ፕራይም ሚኒስተር ናይ ኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ ንክህነፅ ዝኾነ ይኹን ሰብ ዶላር ከም ዘይውፃሉ ገሊጹ ማለት እዩ ወይ እውን ኣይተለካሕትን ኢትዮጵያ ክብል ተሰሚዑ ካለ ናይ ውፃኢ ባንክታት ከኣትዉ እዮም ወይ كموتيام كبل كله أوجت إثيوبيا حترت ناينا دادي أقاتي مولدولو كان دمخنات بدقوما زعتوا بكونترباند يشيء سلزولي كبلون وسيخ جالس نيرو قالت وصاخون أب قدام مرجع أتحاحزون كب5 مليون سبات 4 مليون سبات كن مرسين أنت دايلنا من 10 مليون سب مرسين أنا قدرنا ناخذون تسمع له مالتيو إن أبزخ ذكروا دلكم أبزي زمت دول الدحري 4 شوارحي مسرح بريزنت هو مرجع أوجت إثيوبيا ككايدي مالتي ولاك إيه بحر دما أبزق أرواز مت دول جزيتات زي تعرف نجاري كبلون تسمع مالتيو سو أبزن تعرف لكم ኤርትራ ክጅመር ከለኹም ትሕዝት ብሎ ዝነበርካ እዩ ንዓን ትግራይ ዋግእኒ ንዓን ትግራይ ጨፋጭፈኒ ኢሉ ባዕሉ ለሚኑ እትዩ እንተብቅዕ ሕዝቢ ብዛዕባ ማለት ብዛዕባ ንህዝቢ ትግራይ ሓላይ ኮይኑ ንሱ ፕሮቴክት ከም ዝገበረ ገይሩ እዩ እቲ ሓሳብ ገልቢጡ ዘቕረበሉ መንገዲ ብጣዕሚ ብዙሕ ሰብ እዩ ተኣሽም እንዳገበረ ነይሩ ቅድሚ ሕጂ ንመንግስቲ ኤርትራ ዝገልፀሉ ዝነበረ እውን ኣተሓሒዝካ ምርኣይ እውን ኣገዳሲ ይመስለኒ መንግስቲ ኤርትራ ማለት ናይ ኤርትራ ሰራዊት ኣብ ትግራይ የለን ካብ ዝብል ናይ ክሕደት ቃል ጀሚሩ ካኡ ድሕሪኡ ዝነበሩ ድማ ኤርትራ ተዘይትብሉ እንታይ ዓይነት ሽግር ክፍጠር ነይሩ ምሕሳበይ ይከኣልን ዝበለሉ ካልኦት ብርክት ዝበሉ ጉዳያት ኣለሞ ወዲ ወረደ ዝጋሕታ ነፍተ ጋሕቲኑ الصندوق يصال لوا كم بعل سبله سبيشالي من يعدل وازع عطارت كاب دقت مصلا هوني هزبي تግራይ دحنا كم زخونه بروموت زغبر لوا
كم بعل سبله أحواتا إيدن طميرن إيدن طميرن قفعي في السمن الله قصم زين فلطم تأثيرهم قتلنا الله نالا إن بعل سبله الدازور قبر الوانس طويسنا يرخي اللي ذا سمها هون منات بالمساعدة نورت قعقع حسوت كل كعلو بروباغندا كل كعلو تملكتي أفتي قدم بخلت الشحن 13 أفتي بيت مغرب كجلس أنت له بوتات الناس أول بخلت الشحن أستخدم متشرش مالتي بوتات الناس أول كاب حمورة قال لهم كم مغلى ولا حد يسوي موتان نيوكوي فزارو ون نيوكوي ولا حد يسوي موتان يلو أبيت مغرب قريبا ما يتوسع بزقرم يلو كاو نا إرترا حيلي أعطي إيوت وهايلهم كسي بتعم مسكر ولا متايلهم إرترا تزيش له نيرو خنت أفئنا نيرنا يلهم أفئنا نيرنا يلهم تسلت تتوقس أعطيلهم هاي كذي يقولوا نحنا شعبية خوورة هاي تحلف لنا مقالة نحنا أعطينا أما مقالة زفرس زين زير يا أخي نعم مقالة قد متحزو كبير قرأت سكوس زنور أبي أحمد بدحري كما قال مسوس أقواس هسأون تقولوا أوروبلان نفارت سديدو هسأون تقولوا تشفشفة أبي أحمد يا هتسألها تمرتبيت هو قلت بتعمز قرم الناس مقالة إند بشاشة رجعنا تاليلو زتزارن سبعي بعلو مقالة 5 فرسا مقالة كل نجار خمس من طلع إيكونوميا كتبا جزعن بوليتيكا 5 فرسو بشاشة مالت نستو لازم بتعمل إشتي كتما جيرو زجاجة أسد تو أنقع تزوجوا عسو تزاروسو قديفو حزي تقلبيتو بتعندبت نسو مقالة من كان خياطو خلقنا يو حنت جزاي فرسته جزاي يكون الناس أنت عندهم يتم مقالة ده بزيك بالكلو بزرو مالت تدنقص نيها خالي نايزي قدامي منستر كعدت شفت أوشتي كوينا مسؤولين واجا نغلت أكلات موجا سلزين نخل منبر كافشيرنا جميرنا لغات كواسنا الأخنيرنا إلو تملكتي صبوق اسكي بقى مالت تم فلطو تم سمعنا يوم تم زرعنا يوم سينا مو نحلف بقى اسكس نحلف بصينا كم تقرأ وتي أكيد كم تقرأ مليه وتي كم مقال وتي لك هم مقال مسواتكوا ناي ترى سراويت كحدنا وتيو إلهم كو يوم أوعسو آخيبا إن دمك أسوى اليوم دمك ما كنا نريدون حسن نستيم زواجنا نيرترى أميننا نيرترى كنا إلا أبريشين مالتي كنا قد فينا خيوبني إيشي كرن استقديد موتين لك كم تزولهم بقى سين ناسك تنام يجري شغلاتك